لايف ستوار لايف ستوار. هلا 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 يا هلا يا هلا يا هلا، أين أنتم يا هلا؟ فينكم يا أحرار؟ جيبوا معاكم الحمرة ولا بعرة، وأهلا بكم جميعا. هاو سلام خويا منير، أهلا بكم، تحياتي خويا الحبيب الزول، خويا العزيز. يا هاو يا هاو. لا جولة لا شعر، انايا الجولات هذو روحوا جابوا المرتزقة، انا ما عندي لا جولات لا شعر. المهم انني فرح جدا، فرح جدا اليوم، انني فرح جدا. اهلا بكم، ان شاء الله تكون كل خوتي لاباس. تحياتي بني ملال. بني ملال اليوم عيط لي واحد مسكين، منين؟ واحد جاري مسكين عيط لي، بصح من جهة وجدة ماشي بني ملال، جهة وجدة. والله اللي قال لي غير 45 سخانة، 45 سخانة. يا ولدي قلت له معليش، على الأقل 45. المهم الدلاع ما يديرش عندكم في المروك، ما يديرش 300,000 كيما في الجزائر. في الجزائر راه يدير 300,000. دلاعة تاع 18 كيلو 19 كيلو راه يدير 300,000. على الأقل انتوما تقدروا تاكلوا رب الدلاع، يعني الدلاع لا زال في متناول الجميع. تحياتي خويا جمال، ربي يحفظك، شكرا جزيلا لخونا جمال ولجميع الأحرار الجزائريين وأحرار المغرب العربي كافة. المهم راهو خبر شيء اليوم طلع لي المورال، راهم يقولوا باللي خالد نزار وقيل راه يلقف، وقيل خالد نزار راه يلقف بإذن الله، راح يبلع لسانه. نتمناو، نتمنى، انا واحد من الناس نتمنى ان شاء الله ما يموتش، ان شاء الله ربي، ان شاء الله ربي يحكموا كما كانوا يقولوا لنا بكري كنا صغار، كانوا يقولوا لنا ما تكذبش. هذا يعني ربي سبحانه واش قال لك؟ قال لك ما تكذبش، سينو يحكمك ربي من هنايا ويعلقك من عينيك، يعلقك من عينيك. لو كان تكذب يعلقك. انا هكا كانت تقول لي العزوز ما تكذبش، لا ربي يعلقك من عينيك. هذه غير على جال الكذبه، هذه العزوز كانت تقول لي ما تكذبش وربي راه يديك الجهنم، راه يديك الجهنم لو كان تكذب، وفي جهنم يعلقك من هذا. اما لا خالد نزار ياي خالد النزار ياو على جال الكذبه، انا ما كنتش راح يدير لنا ربي سبحانه يعلقنا منه على جال الكذبه. اما لا تبابا حناني وجد قراعك، وجد خصاويك، وجدهم ازرب، وجدهم. راك قاتل 250,000 رقبه، 250,000 رقبه، وجد روحك. انا واحد من الناس نتمنى والله يا خاوتي من الصباح وانا ندعي فيه ربي ان شاء الله ما يموتش، ان شاء الله يتعذب فوق الفراش يضرب على الاقل واحد 18 سنه، يضرب حتى كيما شارون، لازم يضرب حد من 18 حتى ل 22 سنه هو يتخبط في الفراش، يتمنى الموت وما يموتش، يتمنى الموت وما يموتش. الخبر راهم يقولوا باللي راه مريض قراب. أتسأل الله العلي العظيم، أسأل الواحد القهار، قولوا آمين، أنه يتمنى الموت في فراش الموت، يتمنى الموت ولا يأتيه. علاش؟ راه قاتل 100,000 من الجزائريين، ليس وحده ولكن أمرا منه. علاش؟ على خاطر هو رئيس العصابة تاع الكابرانات تاع فرنسا اللي قتلوا المجاهدين وقتاش كي خرجت فرنسا. على خاطر هناك سؤال حير كل لبيب، سؤال ماذا يقول؟ يقول لك كيفاش الجزائريين استطاعوا يخرجوا أقوى دولة استعمارية في ذلك الوقت، يعني في 1800 وال 1900
فرنسا كانت من أقوى الدول الاستعمارية في العالم، كانت هي الأقوى. واش داروا المجاهدين الحقيقيين الجزائريين الشرفاء؟ استطاعوا أنهم يخرجوا فرنسا. إذن هذو شرفاء حقيقيين. من استطاع أن يخرج فرنسا بالطبيعة لا يقبل أن تظل العلاقة مع فرنسا علاقة استعمارية. علاش؟ على خاطر الجزائر إلى يومنا هذا الجزائر لازالت مستعمرة، وفيها نظام استعماري، وفيها نظام يحكم في الشعب الجزائري بالنار والحديد. بماذا؟ بالشرعية الثورية. لكن لا شرع، لكن لا ثورة، لا نمي ما ثارت. على خاطر الناس اللي خرجوا فرنسا، الشرفاء الجزائريين الحقيقيين الشرفاء اللي خرجوا فرنسا، قتلوا جميعا. ومن استطاع أن يقتل المجاهدين ويدير ثورة مضادة في 59 وفي 60 وفي 61 و60 كانوا يبريباريو فيها مع بومدين النقش على الحدود الجزائرية المغربية، وبالضبط في ولاية وجدة. كانت ثم تدبر الثورة المضادة لقتل المجاهدين الحقيقيين كي تبقى الجزائر مستعمرة إلى يومنا هذا. كي تظل الجزائر مستعمرة إلى يومنا هذا تم عن طريق نزار والعربي بالخير بموافقة تاع من واحد من مفجري الثورة. وشكون هو؟ النقش تاع بنبلة الذي استولى على الحكم بالدبابة مع بومدين ومع نقوشة، وكان عدد النقوشة هو 250 ألف حركي. ضباط كانوا خاصة من مناطق الشاوية، كانوا من مناطق الكادياس في القبيل، كانوا من مناطق الغربية، كانوا من مناطق الصحراء. كانت كاينة 250 ألف نقش تابعين لفرنسا. فري زومل بكوارتهم كانوا يضربوا لهم فيها الفرنسيين، كرشوهم العسكر الفرنسي، كرشوهم وطلقوهم من وجدة. بدأت الثورة المضادة وهي قتل كل من هو حر، قتل كل جزائري حر. كان في الأفلان الحقيقية، أفلان جبهة التحرير الوطني التي حررت الجزائر الحقيقية، ماشي جبهة النقوشة اللي كاينين درك اللي حاكمين الجزائر اليوم. كان عددهم 250 ألف، وكونوا مجاهدين جدد. أما المجاهدين الحقيقيين الشرفاء ماتوا جميعا ولم يبقى منهم أحد. وزارة المجاهدين الموجودة اليوم كوزارة مثلها كوزارة التربية، كوزارة الاقتصاد، كوزارة الدفاع. على بالكم باللي البلد الوحيد في العالم اللي عنده وزارة المجاهدين هي الجزائر. وزارة النقوشة، وزارة العطايين، حاشاكم وحاشا قدوركم، وزارة الزومل، وزارة القعر، هذو هما اللي راهم مسيطرين على الحكم اليوم. هما اللي راهم خلاو الجزائر متخلفة وخلاوها ما زالت في القرون الوسطى. الجزائر لا زالت في القرون الوسطى بسبب وزارة المجاهدين، وزارة النقوشة، وزارة العطايين، حاشاكم. هذو اللي خلاو الجزائر لا زالت تحت حكم العسكر، تحت حكم الجنرالات الخونة. 250 ألف عنصر من ولاد فرنسا النقوشة هم من قاموا بالثورة المضادة عن طريق بنبلة الزامل، وقاموا وتهجموا على المجاهدين وكان عندهم جناح مسلح وهم ضباط فرنسا، منهم العربي بالخير والتواتي وتوفيق النقش وبوز النزار وهاد الكلاب الذين قاموا بتصفية جميع رجل جزائري حر كان
يريد أن الجزائر أن تتحرر من فرنسا حقيقيا، ولكن للأسف خاوتي فرنسا لا زالت تحتل الجزائر سياسيا واقتصاديا، وما زالت عندها السيادة الكاملة على الأجواء الجزائرية وعلى المباني الرئاسية وعلى المرادية وعلى الشركات الوطنية الحساسة، منهم الشركات نتاع الغاز والبترول. ما زالت فرنسا عندها السيادة الكاملة بسبب هذا الجنرالات الخونة المنقص العطايين اللي راكم تشوفوا فيهم اليوم يتصرفوا في الجزائر. هم من قتلوا المجاهدين، قتلوا المجاهدين في سنة في الستينات، ما خلاو حتى رجل مجاهد، وخلاو غير نقوشة حاكمين مفاصل الدولة والأحزاب المزيفة والمعارضة المتواطئة، المعارضة الآليفة هي اللي راهي تعارض في هذا النظام. هذا الجنرالات الخونة واحد منهم راه يموت اليوم، راه في فراش الموت، اسمه خالد نزار النقش من ولاية باتنا، هو الذي جعل ولاية باتنا من أبغل ومن أحمر ومن أشغل المناطق في الجزائر بسبب هذا نزار النقش الذي ولد في منطقة عين جاسر، هي منطقة عين جاسر بولاية باتنا. وأصبحت ولاية باتنا هي المصدر وهي المنبع تاع الحمرة والبعرة على مستوى الوطن بسبب هذا النقش تاع نزار الكلب، نزار المجرم، نزار القتال الذي كان يذبح بيديه هو والبسكري النقش الزامل تاع شنقريحة اللي راه حاكم قائد قوات الجيش اليوم. وحاطيننا قراقوز، حاطيننا الزامل تاع تبون اللي راه يهضرنا على رب العدس. تخيل الجزائر دولة قوية قارة فيها 250 2 ملايين و500 ألف كيلومتر مربع يا ربك. الرئيس تاعها يهضر على العدس، الرئيس تاعها يهضر على اللوبياء، يقولها الفاصولياء. الرئيس تاعها يتكلم على الأجور ويتكلم علاش؟ على خاطر الجزائر أصبحت منهكة. شعبها شعب بغل ساكت على حقه. اليوم راني فرح جدا، راني مورال طالع لي، لأن نزار اقترب. أنا مانيش حابو يموت أخوتي، حابو يتعذب في الفراش. يا ربي يا الكريم، يا ربي يا الكريم، ان شاء الله ما تديهش نزار هذا، ان شاء الله يا ربي يبقى في فراش الموت يا رب العالمين، ان شاء الله يبقى يتعذب 20 سنة اخرى، ان شاء الله يا ربي ينجح الحراك ونقتلوه احنا بيدينا يا رب العالمين، ان شاء الله يحاكموه الاحرار، ان شاء الله امين، ان شاء الله امين. المفقودين هذيك تحذر للدولة المدنية ان شاء الله، وتقجوا بيديها ان شاء الله، بيديها ان شاء الله يا ربي. الشرفاء اللي قتلهم والمفقودين كامل يحضروا في ساحة الإعدام ان شاء الله، ويكون هو على حبل المشنقة ان شاء الله، نحطوه في الحبل، واهالي المفقودين كامل يجبدوه من رجليه من تحت بإذن الله يا رب العالمين. يا الله يا كريم، إن شاء الله 20,000 مفقود هذوك يحكموا النظار من رجليه ورقبته في حبل المشنقة في لاغروند بوست في العاصمة بإذن الله، قبل ما يديه ربي يا ربي. إن شاء الله يا ربي ما تديهش، إن شاء الله يا ربي خليه. الأحرار هم من يقومون بتطليع روحه من جسده المتعفن يا رب العالمين. أسأل الله، درت اللايف هذا على جال نزار يا ربي الخبر يكون صحيح
وأتمنى من الله وحده أنه لا يقبض روحه، ما يقبضش روحه إن شاء الله حتى يحاسب من طرف الشرفاء، من طرف الأبرياء، من طرف الذين قتلوا في التسعينيات، من طرف خاوتنا تاع الفيس. يجب أن يحاكم قبل أن يموت بإذن الله. هو وتوفيق النقش الزامل ولد العاهرة هذاك توفيق مدين اللي راه مازال للأسف جنرال متقاعد ويأكل في دراهم البترول حتى هو، وتبون الزامل هذا يجب أن نحاسبهم جميعا بإذن الله. وسيتم محاسبتكم بإذن الله يا رب العالمين. يا عجابة ربي، يا عجابة ربي، يا عجابة ربي. الجزائر ما فيهاش واحد شريف يحكمها. شرفاء في السجون، أولاد الحرام والحركة في القصور. صدق أو لا تصدق، البلاد الوحيدة في العالم يا ربك الشباب تاعها يحرقوا كل يوم بالمئات. وقبيله نتفرج في فيديو تاع واحد اسبانيولي يحكي يعس القضايا تاع الحركه، قال لك في اسبوع واحد هربت قرابة 1500 جزائري بالعائلات بالأطفال وبالنساء يهربون إلى إسبانيا. صدق أو لا تصدق. تبون هذا لو كان يروح العهدة ثانية أقسم بالله ما يبقى حتى جزائري في البلاد، يبقى فيها غير نزار وولاده، يبقى فيها غير نقوشة على بوليس العطايين والدرك المطحن هما اللي يبقاو في الجزائر. أما الشعب لن يبقى أحد بسبب الحكم الظلمة، حكم الفوايوات، حكم الخونة. والله الناس كل قاعدة تهرب. دلاعة ب300 ألف يا ربك، حرموهم من السيارات، حرموهم من أكل اللحوم، حرموهم من أكل الحوت، الجزائري ما يأكل والو يا ربك، عايش على البصلة غلوها عليه. الجزائري الرجل الوحيد ما ربي ما بقى أحرارا في السجون، الذكر الوحيد اللي أصبح يكحل يأكل غير في الحشيش كي النعجة، ولا كي النعجة يا رب. لا يستطيع أن يأكل لحوم، ولا يستطيع أن يأكل الحيتان، ولا يستطيع أن يأكل البصل، ولا يستطيع أن يأكل الديسار، ولا يستطيع أن يأكل والو يا ربك. الجزائري أصبح يأكل إلا الأعشاب ولا قنونة يا ربك، ولا قنونة. ما عندوش الركب الكريم، ما عندوش العيش الكريم. يركب كليماتيزير يطفى عليه التريسيتي، يركب التريسيتي تطفى عليه اللامبة، يركب اللامبة تروح عليه العين. المهم الكوارث تاع ربي كاملة راهي نازلة فوق راسه بسبب رخصه وبسبب طحينه وبسبب سكوته عن كلمة الحق. هذا هو ربي راه يجازي فيكم يا الشعب الجزائري بسبب أنكم ساكتين على كلمة الحق. ربي راه يجازي فيكم بالرخص والطحين يا دين الرب. نوضوا ما بقى لكم، ما عندكم واش راح تخسروا. الموت راكم قاعدين تموتوا، لا كان خايفين من الموت راكم قاعدين تموتوا. نزار يا ربكم راح يموت وانتم مازال ما نضتوش، نزار رايح يموت وانتم مازال ما نضتوش. هدين الرب لازم تزربوا الشعب الجزائري، لازم تخرجوا باش نزار نلحقوا عليه حي ونحاسبوه يا ربك. لازمنا نحاسبوا النزار قبل ما يموت هو والتوفيق وشنقريحة والنقوشة هذو. لازم نحاربوهم، لازم تخرجوا ونوضوا نديروا معاهم حرب سلمية كي إن شاء الله يا رب العالمين نحسبوهم وهم أحياء. هذا هو الميساج. لايف خفيف يا خوتي. لقد انتهى كل شيء. الجزائر راحت في نمي، ما الجزائر داخلة في حرب، الجزائريين يموتوا بالجوع. ما بقى لكم إلا الخروج إلى الميدان كي نجبدوا ربهم من الديار. هذا النقوشة تاع الجنرالات نجبدوهم من الديار بإذن الله ونحاسبوهم جميعا أمام الشعب. لا قضاة لا نمي، لن نقيم محاكم لا ربي. المحاكمة هي في الميدان أمام الشعب الأبي، أمام الأحرار، أمام من قتل لهم أناس في التسعينات، أمام اللي فقدوا أحبابهم في التسعينات.
هذوك هما من يقومون بمحاكمة هذا النظام بإذن الله. الخروج، التوجه إلى المرادية، إلى قصر وزارة قصر الشعب، إلى البرلمان، إلى يا ربكم السلطة الرابعة، إلى قنوات الزيكو، نصدموا على رب قنوات الزيكو. ما بقالنا ما نخسروا. الجزائر راحت في زبي، الجزائر راحت في نمي، ما بقالنا والو ما نخسروه. الموت راكم ميتين دين الرب. يجب محاكمة هذا النظام قبل ما يموتوا. هذا الجنرالات الخونة لازم نحاسبوهم على المجاهدين اللي قتلوهم في 61 و62 و63 و64 و65. قبل ما يموتوا لازم نخرجوا ونحاسبوهم بإذن الله. تحياتي خوتي، السلام عليكم. بارطاجيو هذا اللايف، اللي يعرف يسكاريكي يا ربو هذا اللايف ويبارطاجي. لازم يوصل الحمرة والبعرة باش يفيقوا دين الرب. لازم نحاسبوا نظام العراية هذا. السلام عليكم.